وابني رواح، راك تسامح الدنيا واخر، راك تسامح خوتك الشعب الكل. رواح ابني، ما يصرالك حتى شيء، رواح ديروا صفحة جديده، ما كاين والو. رواح لعندنا الدار، مكرم معزز، امك محروقة عليك، باباك. روح بربي شرب، يخصك والو وليدي. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. ولي تلميذ بونزور شعيب، خرج من المدرسة من ثانوية 18 فيفري يوم 18 نوفمبر على الساعة 10، ومن ذلك الوقت ما شفنا عليه حتى أخبار، ما عدا كاين نهار قعدنا شفناه بالأربعة العشية في قرية العوينات. وشنو هي الظروف اللي خرج فيها؟ الظروف كان مضغوط، نحاولوا ال portable، نحاولوا، كاين معلم نحاولوا ال portable في الثانويه، واللي غدوه زاد ضربته معلمه، وكاين واحد صاحبه تيقول له طفل ضربه على الصباح تمان. الطفل كان مضغوط شويه. طلعوا المراقبين، وانا كي سمعت تما بالمشكل تاع ال portable نتاعو داوه له، تقدمت انا للثانويه، كنت مريح في الاداره، راحوا المراقبين يجيبوه. جابوه، شافني انا كيما هيدا على الكرو على التقى، قلت له روح ابني، قدم شوية هيدا، من تما شفتوش انا. تما خرج في ظروف ما على باليش بها انا، هما تما اللي حسب المعطيات اللي عندكم درك، يعني ان شاء الله ما عندكمش معطيات هكذا وين يكون وين منها؟ والله هو اتجه، يقولوا اتجه جهة خناق مايو العوينات. قلت لك كيما في النهار اللي خرج لقاوه في العوينات العشية على 3:30 4 العشيه. من تم ما جبنا يعني حتى خبر اكيد الى حد الان. حنا نطلبوا من السلطات تتحرك معنا في اقرب وقت، نحوس على وليدنا شعيب هذا، ونطلبوا من الناس الكل تعاوننا، وان شاء الله نلقاوه سالم وعافى. وهرب مضغوط، هو هرب مضغوط اخويا. الا كان يشوف فيا انا ولا يسمع فيا، نقول له ابني رواح، راك تسامح الدنيا واخر، راك تسامح خوتك الشعب الكل. رواح ابني، ما يصرالك حتى شيء، رواح ديروا صفحة جديده، ما كاين والو. رواح لعندنا الدار، مكرم معزز، امك محروقة عليك، باباك. روح بربي شرب، يخصك والو وليدي. وطنيا نيوز، الواقع من المواقع.